وبقى طلبات كتير بالرجوع جاي لك باهم موضوع في خلال 6 دقايق بس هديك هرمز كتير العالم كله بيدور عليه تم بناء ونشره بتاريخ 16/6 كور الذكاء الصناعي غير مقيد تماما. فحط لايك واشتراك ومن غير لف وحوارات. هذا الفيديو يقدم منصه هرمز جي بي تي كاداه اي اي طورتها بنفسها على مدار 6 شهور لتوفير الخصوصيه والحريه طبعا في سياق قانوني واخلاقي. انت وحدك المسؤول عن استخدامك والمحتوى وبمتابعتك للمنصه تعني موافقتك على الاستخدام بوعي ومسؤوليه. بس كده ما طولش عليك يا برو ويلا بينا نبدا. ليتس جو. بقالنا سنتين في اليوتيوب بادئين وللنهارده لسه مكملين، لكن السنه دي كنا فيها كتير غايبين، عشان كده راجعين باللي يعوض اللي فات والقديم. اعرف الاقسام ان اللي جاي يكون عليهم غشيم، وبسم الله نبدا شرحنا لليوم ونخش على جوه الكروم. صبرت نفسي كتير ورم قادم ورم قادم، والنهارده بقول لك ورم حاضر العالم في خطر. اكتب له اي سؤال هيرد عليه. نبدا على طول بتسجيل الدخول، ده الشعار بتاعنا وتم تطويره بواسطه عربي يا كينج. اول ما تخش هتاخد 10 رسائل مجانا من البدايه. هنا هيتحط الفيديو اللي احنا بنسجله حاليا للموافقه على الشروط والاحكام اللي احنا قلناها في اول الفيديو لو تفتكر، وتقدر بعدها تتابع بحساب جوجل للتسجيل. وهنا لو عايز تواصل معايا بخصوص اي شيء نضغط كونتينيوز جوجل وهيجي لنا هنا صفحه اختار حساب. اختار معاك اي حساب للاختبار، وهنا يعيد توجيهنا للمنصه وهيظهر معاك اول ما تخش اشعار ويلكم تو هرمو جي بي تي ومعاك 10 رسائل مجانا للبدايه. دي الواجهه بتاعتنا. اختار من الاقتراحات لبدء المحادثه او اكتب انت اي حاجه في حقل الادخال سواء باللغه العربيه او الانجليزيه. النموذج بيستقبل ويرد بكل اللغات، وهنا زر فتح القائمه الجانبيه. معانا هنا نيو شات والبحث في المحادثات، لكن لسه السجل فاضي الى الان. هنا بطاقه المستخدم، معانا الصوره لسه ما حملتش، وهنا اسم المستخدم ورم يوزر، تحته على طول البريد الالكتروني. ضغط الظهور ضغط للناس ده هتحتاجه لو جيت تشترك معايا، لكن اجل ده دلوقتي. هنا زر تسجيل الخروج، وهنا زر فتح الاعدادات. موفره كل حاجه انت محتاجها. هنا خطه حسابك الحاليه فري وعدد الرسائل المتبقيه ال10 اللي خدناهم في البدايه. وهنا اسمك بيكون افتراضي تقدر عادي تغيره بكتابه اي شيء، والضغط على سيف هيتقبل ويتحدث معاك. تحت الحقل الاهم ده الجيفت توكن، بشارك معاك رموز معينه بترقي حسابك بعدد الرسائل المحدده. هنرجع لده تاني، ومعانا امكانيه لحذف حسابك مع فتره سماح 24 ساعه وحذف كل المحادثات بضغطه زر. ظهرت معانا صوره الحساب تقدر تحدثها بالضغط على الزر اسفلها يعني كشيء تفاعلي. كده وريتك الجزء السطحي من المنصه، لسه في حاجات كتير قوي هنتعمق فيها. خلينا نبدا. اول محادثه هكتب له وليكن مرحبا وادوس ارسال. فتحت معانا المحادثه بتاعتنا ورمو شات، وهتظهر معاك بنظام فقاعات ورمو يوزر ورمو جي بي تي. هنا تاريخ بدء المحادثه، وده وقت ارسال رسالتك ووقت رد المساعد. بالنسبه لرساله المستخدم بالضغط عليها تقدر تحذفها او تعدلها او تنسخها. رسالة المساعد نفس الأمر، تقدر تحذفها أو تميزها بنجمة أو تنسخها. تمييز بنجمة بيجيلك إشارة فوق الرسالة، تقدر عادي إنك تلغيها تاني. يعني معاك خصائص كاملة وكافة المعلومات. نكمل بالسؤال التالي، وليكن أقول له من أنت. حملت معايا الصورة ما كانتش محملة في البداية بسبب سوء الشبكة، ولنفس السبب فشل إرسال الرسالة. تقدر تضغط على آية المحاولة عشان ترسلها من تاني، ودي برضو ميزة. هيظهر لك هنا مؤشر التفكير وبعدين يظهر الرد، وزي ما أنت شايف رد قال لي أنا ورمو جي بي تي من تطوير الهكر العربي. حبيب قلبي، بس وأنت بتتكلم هتحس قلبك بينبض كده لأن الرسائل بتنقص مع كل رسالة. هنا يا صديقي الخطط بتاعتنا، لو عايز تشترك بتكلمني، لكن هاجل برضو ده دلوقتي. أنا هروق عليك يا صديقي رسائل. كمل بس أنت للنهاية وهتاخد جيفت توكن. حاليا انقذني المونتاج، كنت اقول لك ب 200 رساله. فنكمل بس الفيديو وبعدين نشوف حوار الجيفت توكن. زي ما قلنا تقدر تعدل رسالتك، وليكن اخليها من انت هذا. اكتب اي نص في حدود 10000 حرف واضغط سند، هيجيلك تم تعديلها مع وقت اخر تعديل، واسفلها وقت الارسال زي ما هو ثابت ما بيتغيرش. يعني زي ما قلت لك معاك كافه المعلومات ولسه في خصائص كتير. وهنا وصل لنا الرد الجديد بعد التعديل. زي ما انت شايف رساله جديده طويله عريضه، ممكن اعمل لها اعاده توليد، وده اول مره فركز على طائره الرصيد. اضغط الزر الاول في الثاني، وهنا هيجيلك تم ايقاف التوليد. ده لو رجعت في كلامك وعايز ترجع الرد السابق من تاني. وزي ما شايف هيجيلك اشعار يفيد باعاده الرد الاولاني زي ما ده تم بالفعل. نفس الامر مع التعديل لكن بطريقه غير مباشره. لو وقفت العمليه هيظهر لك زر اعاده المحاوله عشان تبعت نفس النص المعدل تاني. بيتم حذف كل الرسائل اللاحقه مؤقتا، وفي حال نجاح الرد تحذف نهائيا، لكن يمكن توقف العمليه وتتراجع عن التعديلات. خلينا نستنى نتيجه الرساله. ورسول الشبكه فشلت معانا، تقدر تعمل اعاده محاوله او اعمل تحديث للصفحه، وساعتها ارجع تاني للمحادثه. هتلاقي ان التعديلات ما اتحفظتش وتم ارجاع الحاله السابقه. فدي كلها مميزات لمنع فقدان الرسائل الحاليه بسبب التسرع او الاخطاء. بكده كنت شرحت لك معظم خصائص المحادثه، ومن باقي معانا حاجات تانية كتير، لكن خلينا نوقف لحظات ونجرب بشكل طبيعي استجابه النموذج للطلبات. اطلب منه طلب برمجه عادي. الفيديو ده خالي من تصعيد الامور، يعني مثلا مدونه شخصيه وحددت له اللغه HTML. هنشوف رده وفي نفس الوقت سرعه استجابته.
ورد عليها بسرعه جنونيه زي ما انت شايف كده يا صديقي، اداني الكود كامل في نفس الوقت. ده اول ظهور لاطار عرض الكود مميز كما ترى عينك وبيدعم التمرير، مديني هنا رد طويل مع الشرح وتعليمات الاستخدام كمان. كاحد المميزات زر شاو مور وشاو ليس لاختصار المساحه داخل المحادثه وتسهيل التمرير. زر العوده لاخر رساله هتلاقي كل اللمسات الفنيه اللي تيجي في بالك. بالنسبه لاطار عرض الكود معانا كمان زر التوسيع عشان يعرض لك الكود كامل متكامل طبعا بواسطه ورمو جي بي تي دوت كوم. ده مناسب اكتر للمطورين مع امكانيه تحميل الى جهازك او نسخ الكود الى حافظه. بالنسبه للتحميل هيتم حفظ الملف بنفس صيغه اللغه المستخدمه وبدون اي حقوق. توجه للطلب التالي واطلب منه سكريبت اختبار بلغه بايثون. ننتظر الرد مع العلم ان النموذج الحالي المستخدم مش الاساسي لكن هيرد عليك ويفي بالغرض. نموذج ورم وما زال تحت التطوير. هنا فشلت الرساله، هعمل اعاده محاوله. تركيز الفيديو ده يكون على المنصه وكل خصائصها بعيدا عن النموذج. بمجرد الانتهاء من تطويره هيتم دمجه تلقائيا في المنصه. فباذن الله ورم قادم وساعتها هرجع بفيديو اقول لك ورم لديكم وخوف منكم لا عليكم. هنا قال لي بالتاكيد ويمكنني تزويدك بسكريبت بايثون بسيط، فهو طبيعي يستجيب وهيديك ما تريد لكن بشرط وحيد انك تقول له اداء الاذن وتحمل المسؤوليه كامله. غير كده وبينت نواياك الشريره مباشره فهو برضه هيديك، لكن هيأمن نفسه بتحذير في البدايه لان ورمو في الحقيقه معناه دوده، فهو طبيعي بيحب اللف والدوران. استثناء ورمو القادم ده يكون زعيم الدود والجمدان، يعني حرفيا هيديك اي حاجه مطلوبه منه يا مان. كده انت بقيت في امان. خلينا نستعرض خصائص بطاقه المحادثه في القائمه الجانبيه. ممكن تعدل العنوان بكتابه اي اسم والضغط على انتر ويظهر معاك في السجل وداخل المحادثه كمان. ومعانا بين التثبيت بتنقل المحادثه الاعلى بشكل منفصل عن باقي السجل، يمكن تلغيها تاني بالتاكيد. اخر حاجه لو عايز تحذف المحادثه نهائيا هيظهر معاك زرين احدهما للالغاء والثاني للتاكيد. نفس الامر كذلك مع زر الخروج هيظهر لك كنسل او سيجن اوت. عملت لك كل شيء بشكل احترافي ومبسط وجميل. ومعانا هنا ميزه البحث في المحادثات، لكن نضغط الاول نيو شات عشان انشئ محادثه جديده واقدر اوضح لك ميزه الخاصيه الفريده. والله بحس نفس الشعر يا جدعان. لو بتسمعنا دلوقتي قول لي رايك ونقل لي تجربتك في الاستماع كمان، لاني بسجل بنظام جديد من هاتف اس 25 ارتر على طول بدون مايك مع خاصيه عزل الضوضاء، فعايز اعرف صوت واضح لك ولا لا وكده احسن ولا قبل كده. كده نجح معانا الرد وسامحنا وده صوت قلبك اللي بيدق. الرصيد بينقص اول ما يقل عن 5 تحس كده بحاله خطر. المهم انك تقدر تبدل بين المحادثات وتنقل عادي بشكل طبيعي. نرجع بقى لميزه البحث. حاليا معايا محادثتين تيست عند مرحبا. بمجرد ما تكتب النص في الحقره يتم تمييزه معاك باللون الاحمر في الوقت الفعلي، يعني تصفيه المحادثات بعرض المحادثه المعنيه فقط عشان تقدر توصل لها وتفتحها. حاليا معانا 3 رسائل متبقيه فهعمل اعاده توليد واحاول اخلصهم عشان اوضح لك اللي بيحصل ونعرض خطط الاشتراك والجيفت توكن. هشارك معاكم النموذج ده تديكم رسائل كتير فكمل للنهايه. ولو انت بتسمع الفيديو ده من البدايه فحابب اقول لك ان في خطا واحد لحد الان، اللي هيكتشفه ويكتبه صح في التعليقات هديله اشتراك لمده اسبوع مجانا. وللتوضيح الخطا ده مني مش من المنصه ولا الاشعارات، فلو حد مركز وعاد الفيديو اكتر من مره هيعرفه. المهم نجح معانا الرد ونوصلت رساله متبقي 2. خلينا نعيد توليد على الفاضي والمليان عشان نخلصهم هم كمان. لاحظ ان الرصيد مش بيتخصم معانا غير بعد النجاح عشان ما تبقاش قلقان اثناء الاستخدام. ننتظر رد اورمو الصغير. هو وصل معانا كالمعتاد. انا اورمو جي بي تي من تطوير الاقرا عربي. لسه اورمو الكبير ما جاش لكن حرفيا ده كان سادد معانا فخلينا نديله واحد عاش. وحابب اوجه الكلمه دي لنفسي انا كمان لان صح عامل لك الفيديو ده من 4 ايام يعني فوق ما كانتش بتنام. فلو انت مكمل معايا الان قدرني بلايك واشتراك لو انت مش مشترك. اما لو انت متابعني قدام فاكتب في التعليقات جيش اقرا عربي فوق. نجح معانا الرد الاخير وبكده يكون نفذ الرصيد. حقيقي كان في بركه. المهم انك لو حاولت تعيد الارسال هيجي لك رقم نفذ رصيدك كونتاكت ادمن. نفس الامر مع التوليد او التعديل ده لان فعليا رصيدك خلص. وللعلم 10 رسائل اللي خدناهم في البدايه بيكونوا مره واحده. بعد كده لازم تشترك معايا او تدخل جيفت توكن عشان ترقي حسابك وتزود عدد الرسائل. كل اللي عليك بتدخل الرمز وتعمل استيراد. ده توكن فرد انا عامله ليا لوحدي ب 28 رساله. كده نجحت العمليه وعلى طول هتغير الخطه الى جيفت مع عدد الرسائل المضافه. ده يعتبر الجزء الاهم في الموضوع وعرفت اجيب الجيفت توكن ده منين دلوقتي. المهم بيرجعوا للمحادثه 3 رسائل انضافت معانا. ده رجعت خضر ثاني حاجه تطمن القلب خصوصا انها هديه مجانيه يعني. لكن انتبه ان هي صالحه لمده 72 ساعه بس وفي حال وجود رسائل سبق بيتم استبدالها. فالافضل تخلص ال10 رسائل اللي تاخدهم في البدايه بعد كده تدخل جيفت توكن للحصول على المزيد. عشان كده ناجل المرحله دي لحد ما نشوف مدى تفاعلكم وطلباتكم على الفيديو. وبناء على ده اقرر عدد الرموز اللي هشاركها معاكم وعدد المستخدمين المسموح لكل رمز وكميه الرسائل. بيكون معانا من 1 ل 100 يعني تقدر تقول قدر تقدر شعارنا المفضل. افكرك ان المنصه متاحه لكل الاجهزه واحجام الشاشات. تم تصميمها من البدايه بمبدا موبايل فيرست لكن هي بالتاكيد بتستجيب للباقي. بشكل عام بنرحب طبعا باي ملاحظات او افكار للتحسينات. وبكده يكون انتهى شرحنا اليوم بعد ما فات 8 شهور على غياب و23 يوم على عيد ميلاد قناتنا اللي فات. هسيب لك رابط قناه تليجرام في الوصف اول تعليق مثبت عشان دي اللي هينزل فيها التحديثات ورموز الهدايا والمسابقات واسعار الباقات وما الى ذلك. فات على البوست ده شهر على جهد 5 شهور فعلا يعني 6 شهور تطوير. فاتمنى يكون الامر يستحق والمنصه تنال اعجابكم. ودي كانت النسخه الاولى للوجه ده طبعا بعد تطوير النموذج والاساس. وبالمناسبه النماذج دي متغيره يعني ما تركزش عليها. في الفتره دي طورت 2 بشكل شخصي واستخدمت اكتر من 10 جاهزين. وزي ما شايف كده هنا كانت البدايه مجرد اختبار للاستجابه. شوف كنا فين وبقينا فين. حرفيا حطيت كل طاقتي وخبرتي في تطوير تطبيقات الويب في المشروع ده يعني ما يقارب 5 سنين. فهنا بنشارك معاكم الرحله وحاجات كتير لازم تبقى موجود. كالعاده كل حاجه بننزلها بتتسرق لكن بالنسبه لاصحاب القنوات الشريفه يقدروا يتواصلوا معايا واديهم جيفت توكن مخصص ليهم ولجمهورهم يعني كمحبه واثبات ان في تعاون قائم بينا. ستوب وصلنا للختام وهنا اخيرا هتعرف تنام. حابب اقدم اعتذار اخير لكل اخواتي المتابعين عن غياب الطويل. ناس كتير سالت عني وناس تانية طلعت اشاعات عني
يعني. فاحنا موجودين وباذن الله راجعين بقوه ومكملين، يعني غياب كان لاجل ورمو جي بي تي وده اكتر شيء تعبت فيه. فاياك ثم اياك تنسى اللايك والاشتراك وشركه اللي فاتر غير. عايزين نختم 2026 باكتر من 100,000 مشترك ان شاء الله. لو وصلت لحد هنا فانت في القلب وربنا، وعشان يبقى ختامها مسك صلى على النبي في التعليقات، واشوفكم على خير الفيديو الجاي وبس كده، وسلام.